الله، اللهم صل على محمد وال محمد. واليوم الوجبة نار، مجمع 5.5 للعروض الخاصة. اليوم وصلنا 7 ستار ابو ال 800 غرام، ال finger الاصلي اللي كان ينباع ب2.5، حاليا ب1500 بس. جبن بيتزا، الناس اللي سألت عليه ابو الكيلوين، جبناه مرة وجددنا الوجبة حسب طلب الناس، كيلوين ب5000 بس، درجة أولى. الصدر دجاج اللذيذ، الماركة المعروفة اللي جاي ينباع ب2.5، طبعا standard كلش ما نقدر، يعني ما بي عرض قوي، ب2000 دينار جاي نبيع بيه، طبعا ارخص ناس بالسوق احنا، ب2000 دينار بس. بزاليا وجزر مشكل ب750 بس، ماركة جنة معروفة ابو ال1500، ناس بيعها ب2000، ب1000 دينار بس. وهاي البزاليا مالته بزاليا بس ب1000 دينار. دجاج ايراني 900 غرام، السعر صدمة، الناس جاي تبيع ب4.5 وب5، 900 غرام 3000 بس، درجة أولى. همبرجر هذا البقري معروف به 8 قطع، جاي تاخذونه ب2.5، ماركة دجلة ب2.5 وب3 الناس جاي تبيعه. 1750. بلاش والله، ب1750. وشوفوا لهم برجر الصباح، طبعا بكبة الصباح معروفة هاي الماركة، الكبة والهمبرجر مالتهم أقوى نوعية والله العظيم، ب1500 بس، كان سعره 2.5، ب1500 بس. ستيك الدجاج بيش علاوي؟ 500. ب500 دينار القطعة، ب500 دينار اللي كانت تنباع ب1000 دينار. وكبد ايراني درجة اولى، شيل هاي كبد ايراني 2 ب1500. الزويدي بيش؟ الناس وايد توصى عليه، سمك زويدي درجة اولى، ببحري وبنهري، الكيلو ب2.5 بس، بس ب2.5. كبة الموصلية ام ال1000 دينار ب500 دينار بس. مجمع 5.5 للعروض الخاصة، تجون واهلا وسهلا بكم.